بروفيسور رضوان، احنا توقفنا في اليمن. تمام. الان نتكلم رحلتك من اليمن الى قاره اخرى، الى الولايات المتحده الامريكيه، تحديدا في جامعه ميشيغان. عطنا تفاصيل هذه الرحله، كيف جاءت؟ ايش الاسباب اللي خلتك تروح امريكا؟ شوف، بعد ما كملت تقريبا ثلاث سنوات او 4 سنوات، لانه ما كان عندي دكتوراه. نعم. في التدريس الجامعي الدكتوراه مطلوبه. صحيح. فحسيت يعني لازم اكمل الدكتوراه. ففي تقريبا في نهايه السنه الثالثه بدات اتواصل مع الجامعات الامريكيه والبريطانيه، وبدات يعني استعد لامتحانات وكذا. كان في GRE وكانت توفل واشياء مثل هذه. والحمد لله يعني انا قبلت في اكثر من جامعه، في جامعه ميشيغان وجامعه اوكسفورد في بريطانيا، وجامعه في كندا. والحمد لله يعني العرض من حيث المنحه منحه كامله ل5 سنوات. الحمد لله ما شاء الله. فسنتين منحه و3 سنوات يعني ادرس ماده مع او تحت اشراف الدكاتره. نعم. كاستاذ مساعد يعني. ايوه، في البدايه يسموها تيتشنج اسيستنت. يعني انت ما عندك دكتوراه. التدريس مساعد تقريبا. ايوه، مدرس مساعد. ايوه، مدرس مساعد. ما انت تدرس يعني لحالك، تدخل القاعه وتدرس. وهذا يغطي تكاليفك الجامعيه، وكمان يعني منحه للمعيشه وكذا. فالحمد لله كملت في 5 سنوات، اخذت ماجستير مره اخرى ودكتوراه في اللسانيات. ما شاء الله. وبعد ما كملت الدكتوراه رجعت الى حبي الاول. رجعت الى اللغه العربيه. والله انا اريد ان اقول، شوف، مع انني ادرس اللغه الانجليزيه. وابحث واكتب البحوث كلها باللغه الانجليزيه. ولكن اعتبر اللغه الانجليزيه لغه مهنه بس. هي تعتبر لغه العلم اليوم. اي لغه العلم. ولكن لغه القلب هو اللغة الأردية واللغة العربية. بالحديث عن اللغة الأردية الآن، يعني نحن نعلم أن هنالك تشابه وتطابق نوعا ما، وهنالك بعض المفردات تستخدم إما في هذه اللغة أو تلك اللغة. كلمنا عن هذا التشابه والتطابق بين اللغة الأردية واللغة العربية في بعض المعاني والكلمات. كثير. شوف، اللغة العربية كانت لغة سائدة في جميع الحقول، يعني سواء كانت مش فقط الدينية، يعني طبعا المجال الديني، ولكن المجال العلمي، مجال الثقافي، مجال يعني جميع المجالات. فأثرت لغات كثيرة، يعني منها اللغة الفارسية. يعني أخذت اللغة الفارسية الخط. وتقريبا 50% من كلمات اللغة الفارسية مأخوذة من العربية. ونحن تأثرنا من لغتين، من العربية والفارسية. وأخذنا كلمات، يعني أخذنا الخط العربي، فاللغة الأردية تكتب بالخط العربي. طبعا في بعض التغييرات، يعني إضافات، لأن في أصوات غير موجودة، يعني في أصوات باللغة الأردية غير موجودة باللغة العربية. فأضفنا فيها بعض النقاط تحت وفوق في الحروف العربية حتى تستوعب اللغة هذه الأصوات. فالكلمات، يعني كم كبير من الكلمات العربية موجودة باللغة الأردية. الأسامي، يعني أسماء المسلمين في الهند، يعني إما تكون من اللغة الفارسية أو من اللغة العربية. صحيح. فيعني تجد ناس اسمه شفيق، اسمه رضوان، يعني أبي لا، يعني كان يعرف الوالد الله يرحمه، كان يعرف اللغة الأردية والفارسية. وكان يقرأ القرآن بس. ما كان يفهم. ولكن لما سمانا بأسماء عربية. يعني كلنا الأسامي عربية. فاللغة الأردية تأثرت من اللغة العربية، والفارسية تأثرت من اللغة العربية، واللغة التركية تأثرت من اللغة العربية. فاللغة العربية كانت لغة عالمية في هذا الوقت. بروفيسور رضوان، يعني احنا في ختام يعني هذه الفقرة، احنا بنعرف كيف جيت الدوحة، ايش الأسباب اللي خلتك تجي الدوحة؟ هل جاك مثلا عرض عمل في جامعة قطر أو غيره؟ أول ما جيت الدوحة كيف تأقلمت مثلا مع الوضع هنا في الدوحة، في الخليج يعني بشكل عام؟ صحيح. أنا كنت قبل ما جيت الدوحة أنا كنت في الكويت. أنا اشتغلت أستاذا في الجامعة الأمريكية بالكويت. وبعد ذلك كان في درجة في جامعة قطر تناسبني أكثر من الدرجة اللي كنت أشتغل في الجامعة الأمريكية.
فقدمت والحمد لله قبلت. وبعدين جيت والحمد لله يعني من ذلك الوقت يعني من 2011 ما شاء الله الى الان نحن 13 سنه تقريبا 12 سنه ما شاء الله. في البدايه بس يعني انا اهتم باللهجات واللغات وكذا. فلما جيت اللهجه الخليجيه واللهجه القطريه يعني كانت شويه غريبه علي يعني في كلمات. نعم. وانا اتذكر يعني اول مره شفت كلمه مثلا من اللهجه القطريه كان في مهرجان لشته. نعم. وانا يعني انا عندي فضول يعني اذا اشوف كلمه عربيه وانا ما افهم يعني ما اقدر اسكت يعني افكر يعني في فضول. اي في فضول يعني قلت كيف يعني اي كلمه هذه. نعم. وبعدين اكتشفت بانه هذا الشتاء يعني هي لغه عاميه يعني عاميه. نعم. فتعلمت عن اللهجه البدويه واللهجه الحضريه. اشكرك البروفيسور رضوان احمد استاذ اللسانيات في جامعه قطر. الله يعطيك العافيه بروفيسور رضوان، شكرا على تواجدك معنا والله يعطيك العافيه. استمتعنا صراحه بالحديث معك وهذه الرحله جميله يعني. وايضا اشكر الفنان والتربوي والاستاذ القدير احمد يوسف البدر. الله يعطيك العافيه ابو يوسف، بيض الله وجهك على تواجدك.